سيد رئيس سونارجيس، علاش 2 المليون ديال الدرهم؟ انا ما فهمتش. مع الاسف كنا غاديين مزيان، وهذه ماشي هي بلاصة السياسه، والسياسة نديروها مع les seniors في بلاصتها، وكنعرفوا ندابزوا معاهم وكيعرفوا يدابزوا معنا. قال لها السياسة كنديروها مع les seniors. عرفتوا شنو هادشي؟ كيتكبر عليها. انت حقيره، انت junior ولا minime ولا ما عرفت شكون، انا كنحقرك انت. واللي اعتبرتيه الان senior غادي نحتفظ به كموقف من رئيس مجلس جماعي، رئيس حكومه، امين عام لحزب التجمع الوطني للاحرار، لانه كيبين الفهم القاصر. وبما اننا كنناقشوا النقطة الاولى متعلقه بالميزانيه، الميزانية مرتبطة بالمال العام، والمال العام كيوضعنا امام مسؤولية كبيرة امام المواطنين وامام الله سبحانه وتعالى. لهذا السيد الرئيس اسمحوا لي اننا كنقراوها بواحد العناية وكنوضعوا مجموعة من التساؤلات كذلك بواحد العناية، وكنبغيو فيها اجابات مباشرة بعناية مباشرة. السيد الرئيس، انا نمشي معك للنقطة الصفحة 3، تنظيم الندوات والمناظرات والتداريب. كاينه مصاريف الاستقبال وكاينه مصاريف الايواء والاطعام. انا بالنسبة لي السيد الرئيس مصاريف الاستقبال كتعاود، لان مصاريف الايواء شنو هي؟ شنو هو الاستقبال؟ شنو هو الايواء؟ الا بغينا نمشيو للاستقبال نقدروا نفهموه في النقل، راه كاينه مصاريف النقل. donc هذه ميزانية بالنسبة لي كتعاود، ما فهمتش، لان حتى الاستقبال بلغه المغربي زعما التمر والحليب راه غتدخلها في الاطعام. النقطة الثانية رفعتوا منها بناء على شنو؟ شنو هو البرنامج؟ الا غنرفعوا منها عطونا البرنامج نتبناو معكم السيد الرئيس، ولكن هكذا غنرفعوا منها بدون برنامج الامر شوية صعيب. نمشيو للصفحه 4، نقل وتنقل الموظفين المتعاقدين. كنمشيو للنقطة المتعلقة بمصاريف التدريب. السيد الرئيس مصاريف التدريب ولات مضاعفه، وعندنا واحد البوابة واحدة اخرى غادي نوصلوا ليها فيها حتى هي مصاريف التدريب. تدريب من؟ ملي كنقولوا المنتخبين شحال ديال التدريب كنقولوا تخسروا ديال الفلوس. الاخوان كيقولوا بلي ما كانش شي تدريب هذه السنة، التدريب الوحيد اللي كان مع الجهة. اذا فين مشات المصاريف ديال 2024؟ مبرمجه هنايا ما كاينش تدريب، والتدريب مكرر في مجموعة من هذا. وحتى الا بغينا نرفعوا منها شنو هو البرنامج؟ علاش بنينا باش نرفعوا من الميزانية؟ الهبات ومعونات السيد الرئيس، كاينه مصاريف هبات ومعونات لصالح المحتاجين. شكون هما هاد المحتاجين؟ شنو هي المعايير ديال الانتقاء ديالهم؟ شكون اللي كيشرف على هاد العملية ديال يعطي لهذا وما يعطيش لهذا؟ الامر فيه شوية ديال الاحراج. مواد غذائية لاهداف انسانيه، شنو هما هاد المواد الغذائية؟ شكون اللي كيعطي هاد المواد الغذائية؟ لصالح من هاد المواد الغذائية؟ حنا في الاغلبية السيد الرئيس ما كنعرفوش لمن كتعطى وما كنعرفوش معيار التفاضل. غنمشيو السيد الرئيس لصفحة 9، ملاعب وقاعات ومركبات رياضية. كاينه لوازم شراء لوازم الرياضة. حنا كنتوصلوا بعشرات الطلبات من عند الناس في الواتساب ما كنعرفوهمش، كيطلبوا هذا مبلغ كبير باش كيتشراو اللوازم. الجمعيات ما كتاخذش على حد التساوي. شنو هو المعيار باش كيستافدوا هاد الجمعيات من هاد اللوازم الرياضية؟ كيطلبوا تيشيرتات des médailles، ما كنعرفوش شكون هي هاد الجمعيات، شنو هو المعايير اللي كتخضع عليها. الا كان ممكن السيد الرئيس شي معيار موضوعي نتبناو جميع معاكم. السيد الرئيس سونارجيس، علاش 2 المليون ديال الدرهم؟ انا ما فهمتش. 2 المليون ديال الدرهم وهي غتستخلص من عند المواطنين 3600 درهم. اسمح لي السيد الرئيس، انا بالنسبة لي هذا اعلان صريح بخوصصه المرافق العمومية. الظروف ديال المغاربة لا تسمح، المواطن الاكاديري جزء من المغاربة. انتم كتعرفوا كاين تضخم، ارتفاع الاسعار، الناس كتعاني في اكادير مع القوت اليومي ديالها. اليوم كتعرفوا السيد الرئيس بلي معدل الفقر ارتفع من 1.2 ل 6.6، البطالة كاينه، واكادير ماشي بمنأى عن هذا، وبالتالي هذه الخوصصه هذه راه كتضرب المواطن الاكاديري. وحنا على مقربة والمناسبة شرط ايام قليله.